في هذه البلاصة اللي كتشوفوا فيها قدامكم. بغينا نركبوا واحد ال meuble بالمراية ديالو هنايا، ولكن المشكل اللي لقيناه هو الخيط اللي غيعطينا الضوء للمرايه ما كاينش، والطريقة اللي غادي نفكوا بها المشكلة هي هذه اللي غادي تشوفوا معنا دابا. حسكنا الجليجه من البلاصة اللي غادي تكون مخبيه من وراء المراية باش نهبطوا ليها الضوء من ال faux plafond ديال القبص. كيف ما كتشوفوا معنا دوزنا الخيط من السبوطه اللي كاينه في ال faux plafond، وحفرنا ليها ال tranchée من البلاصة ديال الجليجه اللي كراطينا، وردينا النص تاع الجليجه في بلاصتو، وديبانينا القضية باقل الاضرار. ولحسن الحظ كان بقى عندنا هذاك الطرف تاع الجليج اللي استعملناه تم، وهذه هي النتيجة النهائية اللي غادي تشوفوا معنا دابا. وإلا عجبتك النتيجة ما تنساش شي تفاعل من اختيارك.